عراب العمل المجتمعي وعراب لجان الإصلاح، ومن حقق نجاحات باهرة في فترة أخيرة في قنوات إعلامية معروفة، الأستاذ أبو عبد الله مبارك بن بخيتان كلمة في هذا المجال، ونعطيك من حبنا جميعا للوطن بها تكون في الوطن وفي البلد. الله يرفع قدرك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم يجمعنا وإياكم على طاعته ويجملنا وأنتم في الدنيا والآخرة. حضرنا اليوم في هذه المجالس اللي نتميز بها كمجتمع وكشعب وكدولة، مجالس الشيم والقيم والأعراف والسلوك والمذاهب اللي تفتخرون بها أنتم وآباءكم وأجدادكم، وسوف تستمر إلى أحفادكم بإذن الله تعالى. رجل مطلق ممثل قبائله يكرم لهم بطريقة يستاهلون. الله يديم المعروف ويديم هذا العوائل وهذا البروتوكولات اللي ما نلقاها في أي دولة. ترى عندكم بروتوكول في هذا المجتمع مميز في ضيافاتكم، في استقبالكم، في كراماتكم، في تعاملكم مع بعضكم. هذا من فضل الله علينا. الحمد لله اللي خلقنا أول شيء مسلمين. الحمد لله يا إخواني أننا خلقنا مسلمين في أسرة موحدة، ما تعبد إلا الله ولا تركع إلا الله ولا تسجد إلا الله ولا تدعي إلا الله. إن احتاجت لجأت إلى الله، وإن بغت طلبت الله، وإن جاها نعمة شكرت الله، وإن حصل لها ما حصل من الظروف ملجأها الوحيد هو الله. هذه نعمة يا إخواني. ثم الحمد لله أننا نحن وأنتم في هذه الدولة اللي كل يتمنى أنه يملك الجواز السعودي. نمدح الدولة السعودية، ما نمثل بعض الدول يا إخواني. بعض الدول يمدحون ولي أمرهم ولا دولتهم إذا أعطتهم، إن أعطاهم ولي الأمر مدحوه، وإن حرمهم من العطايا سبوه ولا انتخبوا غيره واحد. لا، أنا وأنتم أبناء أجداد وأحفاد بايعوا هذه الدولة وهم ما يملكون شيء، لا هم ولا الملك عبد العزيز. بعضهم راح له يلين جاه في تربه وفي الرياض لأجل يبايعه وهو ما يطمع من الدنيا شيء، ولكن اقتنع بفكر هذا الرجل، اقتنع بدينه واقتنع بعدله واقتنع بتعامله مع القبائل ومع الرجال. ثم انقادت هذه الدولة يا إخواني. والله لا يتمنى أن تنفرط هذه المسبحة إلا ظالم لنفسه وعدو للإسلام. وأنا قلت في مقطع يمكن شاهدته بعضكم، قلت السعودية واجب على كل مسلم أن يحميها ويغار عليها، ما هو بس حنا السعوديين، لأنها الآن يا إخواني هي الحصن الوحيد للتوحيد وللعقيدة وللإسلام. هي حامية الحرمين الشريفين، هي عندها قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، هي فيها الأماكن المقدسة. السعودية الآن عندما يقال عظمى، هي عظمى من زمان، ترى ما هو من الآن. هي عظمى بما منح الله من قيمة دينية وشرائعية. القرآن نزل في بلادكم، والرسول بعث في بلادكم، والدين طلع من بلادكم، والشرع حكم في بلادكم، والعقيدة عندكم في بلادكم، ومجتمعكم هم دعاة، وكل في مجاله ترى داعية لله ولرسوله. هذه نعمة يا إخواني، هذا فضل الله علينا. ثم فضل الله يم رزقنا بهذه الأسرة يا إخواني. والله أننا نمدحهم، وإن ربينا مع شيباننا في بادية بيشة تحت الشجر يحبون آل سعود ويدعوا لهم، ما باقي شافوهم بعضهم على الرادي. والله إني أذكر وأنا ورع إني دخلت على مجلسين عندنا مليان شيبان وعجز كبار سن إنهم يتباتسون، وأنا باقي ورع. أنتم علامكم احسب حد مات من الجماعة انبكوا بكاء ذيك الأيام على الملك خالد ثم الملك فهد ثم هذا ولاء عندنا في دمينا يمشي. ترى أي واحد يشد عن هذا الولاء وعن هذه الوطنية هذا بلى فيه نفسه. أما حنا لا، حنا في السعودية رضعنا حب الدين وحب الوطن وحب آل سعود من صدور أمهاتنا. فمن رأيتوه على هذا المنهج ترى على الفطرة، يعني ما جاب شيء جديد، لكن من زل الطريق فقد أخطأ. الدولة الآن يا إخواني في حرب معلنة، حرب على الدولة هذه. ليه؟ من يكره الإسلام هاجم السعودية، من يكره العرب هاجم السعودية، من يكره مكارم الأخلاق هاجم السعودية، من يكره الشيم والأصالة العربية هاجم السعودية. السعودية هي الحامل هذه كلها يا إخواني. الواجب علينا في مجالسنا، في منابرنا، في صحفنا، في جوالاتنا. الآن الحمد لله أصبح كل واحد مع وزارة إعلام في مخباه جواله. أرسل أن نوقف كلنا لو بالكلمة مع دولتنا وضد هذا اللي كل يوم ظاهرين علينا. وقلت أول تمس في مقطع يجون عندنا في بلادنا وياكلون من خيراتنا ولا شبعوا. راحت رقبة الواحد ذا كبرت، طلعهم لزم اليوتيوب محط لك رغبته، هم قام ينظر في السعودية وبلاده، حتى الزفلة العامة تلقاه عنده، والكهرباء مقطوع عن بيته، والماء ما يشربه هو وعياله، ويحضر علينا ونحن في نعم ما يعيشها أي دولة في على وجه يمكن الشرق الأوسط والبسيطة هذه. الحمد لله. الله يجمعنا وانتم على طاعته. واشكر اخوي حسن على تقديمي، وحسن بن فالح
تعرفونه كلكم، وقبل الدكتور سليمان العيدي. وفعلا الدكتور سليمان من الإعلاميين البارزين، ويذكرنا بالزمن الجميل اللي الحمد لله نحن ما زلنا فيه إلى الآن. وأبشركم أنه كل يوم في أعياد الحمد لله. دولتنا من خير الدول، مذاهبنا من خير المذاهب، مجتمعنا من خير المجتمع. والله العظيم لو تدور العالم كله ما لقيت مثل السعودية. تدرون عندي في قضايا الصلح، أنا لي 16 سنة في لجان الصلح، اكتشفت في إحصائية سويتها أنا إن 80% من قضايا الخلافات اللي نجيها بين القبائل بين الشعب السعودي، ليش؟ عشانهم كلهم يتدحمون يبغون كلمة نعم. تلقاهم يتزاحمون اما على شيخة، ولا على علم الغانم، ولا على كرامة الضيف، ولا على الفزعة، ولا على الشجاعة. فين تلقون شعب يتخاصمون لقل يتنافسون على مكارم الاخلاق؟ والله ما تلقونهم. احنا جينا شعوب يتنافسون على القطه، يقول انا ما ادفع له كذا وانت تدفع له كذا. فانتم في مجتمع البذل، مجتمع العطاء، لن يستمر ما نحن فيه من زحام النعم الا بعده امور. اولها انتم ما تجهلونها، تمسكنا بما اعز جداننا. جداننا كانوا في هذه الصحراء ما عندهم شيء يا اخوان، لا انهار تمشي ولا حدائق فيه ولا في شيء، ما عندنا شيء الا ديننا ثم شيمنا وقيمنا. فعزنا الله بالدين، فالدين ترى راس المال. ثم عزنا الله بهذا الدولة. يوم ان الله راد وسخرنا لسعود، دولة تروح وتجي دولة. كل الدول في العالم والتاريخ اذا سقطت ما حتقوم الا دولة سعود، سقطت وقامت وسقطت وقامت ولن تسقط باذن الله تعالى. ثم سخر الله لنا عبد العزيز. ترى الملك عبد العزيز يا اخواني المفروض انه في كل مجلس نقرا قصصه، وهذه المعارك اللي اكثر من 30 معركة، وهذا العطاء وهذا البذل. انكسرت يده وطعن وفري بطنه وحزمه وعدى وراح حتى وحدوا هذه الجزيرة هو وأجدادكم من معه. وشيباننا وشيبانكم أذكى منا وأطيب وأشجع منا، لكنهم عقلاء رأوا أن صلاح هذه البلاد وتفوق هذه البلاد مع هذا الرجل، فانقادوا معه وعنونا استلمناها منهم في هذه الأعوام. وهي الحمد لله السعودية العظمى. الله يجعلنا وإياكم دائما المتمسكين بديننا ومن المتلاحمين خلف ولاة أمرنا، واجب علينا شرعي وواجب العقل. وأيضا نسأل الله أن يديم علينا هذه الشيم وهذه القيم وهذه القبائل اللي تتميز. وبشركم الحمد لله أنتم قبائل محافظين على مذاهب آبائكم وأجدادكم وأسلوبكم الغالية المصونة، اللي يمكن الرجال يدفق دمه دون عوايده دون جاره دون صديقه دون أخوه دون عمه. وهذه بروتوكولات ذهبية ما تلقاها في مجتمع. الله يوفقنا وإياكم لطاعته. ونشكرك يا شيخ سالم أول شيء على هذه المؤدبة اللي ما هي مستغربة منك، هذه عوايد أبوك وجدك وعوايد من يسمعون. وكرمتك رجال ممثلين، لا هو رئيسكم راسم الروسيان والله انه يامر علينا باخلاقه ومحبته، ولا هو راجس الدوسري هو راسم مروس الدواسر، وهو كذلك امر علينا. وسعدت بصحبه اخوياي اللي معي المطاريق على راسهم اخوي صالح الراجحي واخوي حسن بن فالح واخوي سليمان واخواني الباقيين، الله يبيض وجيههم ويجمعنا وانتم على طاعته. ان كان اجدت في هذه الكلمه هذا فضل الرحمن، وان كان جاء فيها تقصير تراني بجرد انسان. السلام عليكم ورحمه الله.